سلام عندما عرف السلام رق قلبي واستقام، طار في سرب الحمام إلى المقام. سلام في الملمات العتام، فاز من يرمي السهام، أيقظت ليل الظلام بلا كلام. سلام. متوصين فيك الجماعة اليوم. أرزاق من الرزاق. هم يحسدون الناس على ما أتاهم. لا ما نحسد. أنت كلك حلا. الله يسعدك، جزاك الله خير. قرأت يا مشايخ قصة قصيرة لكن في طياتها أمر عظيم عظيم جدا وأمر كبير جليل. عبد الملك بن مروان الخليفة الأموي في يوم من الأيام سقط منه فلس في بئر قذرة. فلس لا يقدم ولا يؤخر، يعني عندنا دحين حتى أقل هلالات زي القرش. اللي تروح بقالة بشتري يقول لك يرجع لك يرجع لك هو. الفلس هذا سقط في بئر قذرة، فاستأجر أجيرا ب13 دينار، والدينار في ذلك الزمن دينار ذهب. 13 دينار من أجل أن يخرج هذا الفلس. حاشيته اللي حوله استنكروا الفعل. فلس تستأجر أجير ب13 دينار، والدينار في ذلك الزمن يسوى. قال مكتوب عليه اسم الله، مكتوب على هذا الفلس اسم الله. تعظيم. تروح 13 دينار هذه من أجل العظيم، من أجل اسم الله لا يهان. الله سبحانه وتعالى عظيم، ولا يعلم عظمة الله إلا الله. الله عظيم في ملكه، عظيم في جماله، عظيم في قوته، عظيم في علوه، عظيم في إرادته، عظيم في كبريائه، عظيم في كل اسم لله عظيم. لا إله إلا الله. كل صفة لله عظيمة. سبحان الله، لا أعظم من الله سبحانه وتعالى. لو استشعرنا هذا الاسم، اسم الله العظيم، ما معنى هذا الاسم؟ هو العظيم الذي يعظمه خلقه ويهابونه ويتقونه ويخافون منه ويتقربون إليه. هو العظيم، وهو القاهر فوق عباده. صاحب القهر هو صاحب العظمة. السؤال اللي يتبادر لذهني، كيف نعظم الله سبحانه وتعالى؟ كيف الإنسان يعيش في هذه الدنيا معظما لله؟ أول شيء تعظم حرمات الله، تعظم شعائر الله. وهذا مو كلام، يا الله عز وجل يقول ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. المعظم لله هو من أسعد الناس في هذه الحياة. الله الذي يمتلئ قلبه بعظمة الله وبجلال الله سبحانه وتعالى يعيش حياة مختلفة عن حياة كثير من الناس. الله. ومن أعظم الأمور يا إخوة التي تجعلنا معظمين لله وتملأ قلوبنا من عظمة الله أن نتعرف على الله سبحانه وتعالى. فمن عرف الله عظمه، ومن عرف الله أجله، ومن عرف الله أحبه. من يعرف أن الله له الأمر جميعا، ما فيه أحد على وجه هذا الكون له شيء من الأمر. الأمر كله لله. إذا أذن الله يكون، إذا ما أذن الله لن يكون. الله. ولو اجتمع أهل الأرض قاطبة. العزة لله جميعا، له العزة جميعا، له الأمر جميعا. من أعزه الله فهو العزيز. له الملك جميعا، ما أحد يملك شيء. كل هؤلاء الذين يملكون من هذه الدنيا إنما يملكون بإذن الله، ويملكون بما أعطاهم الله سبحانه وتعالى، ولا يستطيع أن يتصرف إلا إذا أذن الله جل وعلا له. فعلى قدر معرفتنا بالله سبحانه وتعالى على قدر ما يكون تعظيم الله في قلوبنا. ولذلك الله سبحانه وتعالى قال في كتابه إنما يخشى الله من عباده العلماء. قال ابن عباس العلماء بالله، يعني الذين يعرفون الله يخشونه الرباني يعظمونه سبحانه وتعالى. ولذا قال النبي صلى الله عليه وسلم
إني لا أعرفكم بالله. النبي صلى الله عليه وسلم لا يوجد أحد يعرف الله سبحانه وتعالى مثله، ومع هذا يقول سبحانك لا أحصي ثناء عليك. لا إله إلا الله. يعني أنا لا أستطيع أن أحصي ما تستحقه من الثناء ومن العظمة، مثل ما قال الشيخ عبد الله في البداية، عظمة الله جل وعلا لا أحد يحيط بها. هو سبحانه وتعالى له من العظمة وله من الهيبة وله من الجلال ما تحار فيها العقول، ولا تستطيع هذه العقول القاصرة أن تبلغ مداه. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم إني لا أعلمكم بالله وأشده له خشية. فأعظم ما يوصلنا إلى تعظيم الله سبحانه وتعالى وإلى إجلال الله جل وعلا التعرف عليه ومعرفته سبحانه وتعالى. معرفته كيف نتعرف عليه؟ نتعرف عليه بأسمائه وصفاته، ونتعرف عليه بآياته، سواء آياته الشرعية، أن نقرأ القرآن من أوله إلى آخره مراده أن تعظم الله سبحانه، أن يتعلق قلبك بالله، أن تكون هذه القلوب معمورة بتعظيم الله سبحانه وتعالى، وأن تتعرف على الله بآياته الكونية بمخلوقاته بهذا الخلق العجيب. هذه الآيات هي كذلك من أعظم ما يوصلنا إلى معرفة كل الله شيء يدلك على الله وإلى تعظيم الله سبحانه. أيضا كذلك ذكرت فائدة أنه من عرف الله عظمه، ومن عظم الله أحبه. فكذلك من الأمور التي توجب لك تعظيم الله تبارك وتعالى هي أنك تعرف النعم التي أعطاك الله عز وجل. وأبو سعيد الخراز رحمه الله تعالى يقول كلمة جميلة، يقول إن المحبة تستخرج من ذكر النعيم، يعني محبة الله عز وجل تستخرج من ذكر النعيم. فإذا أصبح هذا العبد يتأمل ما أعطاه الله عز وجل من نعم في سمعه، في بصره، في لسانه، في جوارحه، في قوته، يا أخي انظر فقط لهذه العين فقط. تريد أن تعرف يعني نعمة الله عز وجل عليك في العين، أغمضها ولو للحظات فقط. شوف ترى الظلمة، ذهبت الأنوار، ذهبت الزينة، ذهب الجمال، ذهب الألوان. من الذي أعطاك؟ الله عز وجل. ألا يستحق أنك تحبه، ومع المحبة أن تعظمه وتعظم شعائره وتعظم حرماته وتعظم الأوامر التي يعني أمرك بها، وتعظم كذلك ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم مما جاء به من عند الله تبارك وتعالى. بلى والله، قال الله يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. من هو؟ قال الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. خلقك في أحسن صورة وأحسن خلقة، ثم جعلك تتمتع وتنعم بهذا النعيم، ثم سخر لك ما في الأرض جميعا سبحانه وتعالى. كل هذه نعم. ألا يستحق أننا نعظمه ونقدره حق قدره، وما قدر الله حق قدره. مين وظفك وأصحابك كثير منهم مو موظفين؟ الله العظيم. مين جاب لك زوجة وامرأة طيبة؟ أصحابك يتمنى يتزوج، عندك سيارة، وكثير ممن حول ما عنده سيارة. هذه النعم، هذه التفاصيل اللي احنا نغفل عنها، وغيرها كثير كثير، مثل ما قال الشيخ عبد الله، تنبت المحبة والتعظيم في القلب لله سبحانه وتعالى. هل أي ذنب أو أي معصية بين الواحد كذا بينه وبين نفسه هذا يدخل في عدم تعظيم الله؟ أولا يا حبايبي، نحن لسنا معصومين مثل ما ذكرت، ولو لم تذنبوا لذهب الله بكم وجاء بقوم يذنبون فيستغفرون فيغفر الله لهم. المصيبة ليست في مجرد الذنب. الذنب يعني الله جل وعلا يغفره. من الإشكال الكبير الذي يعني حقيقة هو يدل على ضعف تعظيم الله سبحانه وتعالى احتقار الذنب. النبي صلى الله عليه وسلم، اسمعوا لهذا الحديث العجيب، دخل يوم من الأيام على عائشة رضي الله عنها وأرضاها. عائشة الصديقة بنت الصديق، أحب الناس إلى قلبه، وقال لها وخاطبها بشكل مباشر، قال يا عائش إياك، يحذرها. إياك هذه صيغة تحذير. إياك، بالله كذا تخيل وش من ماذا سيحذر أم المؤمنين؟ أكيد شيء كبير، أكيد شيء عظيم، يعني تحذير مباشر. إياك ومحقرات الذنوب. يا الله. إياك والذنوب التي يحتقرها الناس الصغيرة. لماذا يا رسول الله؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم فإن لها من الله طالبا يوم القيامة. يا الله. الله جل وعلا يطلب هذه الذنوب ويستحضرها سبحانه وتعالى ويحضرها بين يديه. لماذا؟ لأنه يعني هذه الذنوب التي يحتقرها الإنسان قد تجعل الذنب عظيما عند الله سبحانه وتعالى. لذلك السلف كانوا يقولون لا تنظر إلى صغر المعصية
ولكن انظر إلى عظمة من عصيت. والواحد يعني يكون عنده وجل من الأشياء التي في جناب الله سبحانه وتعالى. يعني في الصحيح من حديث ابن مسعود: رب كلمة واحدة، تخيل كلمة، وكمان إيش؟ كلمة لا تلقي لها بالا، كذا تقولها في مجلس، من سخط الله يهوي بها العبد في نار جهنم 70 خريفا. فمن الأشياء حقيقة التي تدل على ضعف تعظيم الله في القلوب يعني احتقار الذنوب واستصغارها. لا تحقرن صغيرة إن الجبال من الحصى. أيضا أبو معاذ من الأمور التي تدل على ضعف تعظيم الله سبحانه وتعالى المجاهرة بالمعصية، والنبي صلى الله عليه وسلم جعل لهذا الفعل وعيد شديد. الذي يجاهر بالمعصية هذا إنسان ضعف تعظيم الله سبحانه وتعالى في قلبه. وأنا أضرب لكم مثال، وبالمثال يتضح المقال. لو استضافك إنسان في بيته، دخلت البيت لكن وجدك يعني عافانا الله وإياكم سيء الأدب، وأنت في بيته تصيح وتسب وتشتم، هل أنت معظم لصاحب البيت؟ لا، ما في احترام، مستحيل. ما في تقدير، مستحيل. يمكن أقل شيء إيش؟ يطردك برا. ولله المثل الأعلى. الأرض أرض مين؟ الله. أرض الله. كما أن المثال هذا بيت الرجل. أنت في أرض الله، الله عز وجل يقول: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. فهذا المجاهر كأنه لا يبالي بنظر الله. المعصية يجهر بها عيانا بيانا ليلا نهارا. فهذه نقطة عظيمة. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: كل أمتي معافى إلا المجاهرون. المجاهر هذا ضعف تعظيم الله تبارك وتعالى في قلبه. نعم. كذلك من الأمور التي تدل على يعني ضعف التعظيم في القلوب، تعظيم الله تبارك وتعالى، هي بما أنك أنت كما ذكرت أنت يعني الله جعلك في الأرض وأنت ضيف على هذه الأرض وأنت عبد لله تبارك وتعالى، ترى عندك التزامات معينة جعلها عليك الملك سبحانه وتعالى، لابد تلتزم بها ولابد تعظم الله عز وجل فيها، ألا وهي الأوامر، فعل الأوامر طبعا وترك النواهي. فالذي يعني لا يفعل هذه الأوامر ولا يفعل هذه الطاعات ولا يعني يمتثل أمر الله تبارك وتعالى، هذا كله دليل على يعني عدم تعظيم الله تبارك وتعالى. يا أخي إيش الفرق بين اثنين زملاء في عمل واحد، طيب على مكتب واحد، ثم بعد ذلك إذا نادى المنادي للصلاة قام أحدهم والآخر لم يقم، إيش الفرق؟ هذا معظم لله ولأمر الله، قام مسارعا إلى الله عز وجل، وهذا عادي يعني ما عنده أي مشكلة، ما في. وما قدر الله حق قدره، ما لكم يقول الله عز وجل ما لكم لا ترجون لله وقارا. ودي يا مشايخ كذا يعني أذكر حقيقة أمر من الأمور يعني موجود ونراه ونسمع به، وهو أمر خطير في موضوع تعظيم الله، هو مناقض تماما لتعظيم الله. يا الله. لا يجتمع هذا الأمر وتعظيم الله جل وعلا في قلب العبد، ألا وهو والعياذ بالله عافاني الله جل وعلا وإياكم الاستهزاء بشيء من دين الله أو من أوامر رسول الله صلى الله عليه وسلم. يعني أنا بذكر لكم مثال وقع بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم. لما كان النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك وكان في الطريق، كان البعض في الطريق جالسين يتكلمون ويسولفون هم في الطريق، يعني واحد منهم قال حقيقة ما رأينا مثل أصحاب محمد، أشبع بطونا وأجبن عند اللقاء. يعني أن هذول الصحابة حقين أكل، ويعني إذا جاءت الحرب ليسوا بشجعان، أجبن عند اللقاء. سمعها ابن عمر رضي الله عنهما، لما سمع الكلمة هذه قال والله لأبلغنها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. ذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم وإذا بالوحي يتنزل على رسول الله، يتنزل في هذا الموضوع، في هذه الكلمة. هذه الكلمة التي إذا جينا اليوم نبي نضعها في الميزان مع بعض الكلمات اللي نسمعها وبعض الأشياء اللي نراها سخرية، يعني تعتبر هذه الكلمات أخف منها بكثير. ما الذي ينزل على رسول الله؟ أنزل الله سبحانه وتعالى عليه: قل أبالله ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. يا الله. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم.
يعني شيء والله مخيف جدا جدا. يقول ابن عمر: ولقد رأيت أحدهم متعلقا بحكم ناقة النبي صلى الله عليه وسلم والحجارة تتنكب قدميه والدماء تسيل منها. يعني ندمان جاي يعتذر من النبي صلى الله عليه وسلم، يقول: يا رسول الله كنا نقطع بها الطريق، كنا نسولف، كنا نمزح، كنا يعني نمشي بها سفر طويل من المدينة لتبوك، وكنا يعني نقطع بها الطريق. يقول ابن عمر: ورسول الله صلى الله عليه وسلم لا ينظر إليه، معرض عنه، ويقول له كلمة واحدة: لا تعتذروا، لا تعتذروا، قد كفرتم بعد إيمانكم. مسألة خطيرة جدا جدا. الاستهزاء بالدين خط أحمر، بل فوق الخطوط الأحمر وفوق الألوان كلها، فوق جميع الألوان. الدين معظم، الدين مبني على التعظيم، وأي شيء يخدش هذا التعظيم من الاستهزاء ينقض هذا الدين كله. يا الله. ولذلك حقيقة يعني من الأشياء التي ينبغي أن نستوصي بها جميعا ونذكر بها أنفسنا وكل من نحب، تعظيم الدين وتعظيم الرسول صلى الله عليه وسلم، نفديه بالآباء والأمهات. وتعظيم الله جل جلاله أمر من الأمور التي لا تقبل المزاح، لا تقبل التريقة، لا تقبل يعني النكت والطرائف، بل تقبل الإجلال والإخبات والتعظيم. أسأل الله جل وعلا أنه يملأ قلوبنا جميعا من تعظيمه وتعظيم رسوله وتعظيم دينه، ويجعلنا وإياكم من المعظمين، وجميع الشباب والحبايب وجميع وكل من يرانا من المسلمين. الله يجزاكم خير، الله يجزاكم خير. اي والله استانسنا بكم. سلام